كيف جوعت؟ هلا والله يا guys. كيف؟ اوه غبي غبي انت. في هذا الفيديو بحول يوم من ايام صاحبي لكابوس، بخليه يقابل اكثر بنت هو معجب فيها بأسوأ حال هو ممكن يكون عليه. بس عشان افرجيكم كيف هيك عملت، خليني احكي لكم بعض التاريخ. هذا هو زغلول. زغلول انا صار لي بعرفه 6 سنين، بس بحياتي ما شفته بيحكي مع بنت. كل اصحابه شباب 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 شباب. بس لحسن الحظ قبل اسبوعين اخيرا زغلول اعجب ببنت. لو تشوف ستورياته الفترة الماضية على انستغرام كلها دمار وحب وعشق، زلمة متفجر، يعني وضعه صعب. والفكرة انه هو مكرش على وحدة معروفة اسمها يارا ابو منصف، وهي بنت لبنانية مشهورة، كانت مرشحة انها تكون ملكة جمال لبنان في عام 2018. يارا ابو منصف. صدفة حلوة يا جماعة انه صبا طلعت تعرف. Hi. انت بتعرفي يارا صح؟ صح. بدنا نعمل مقلب بزغلول لانه هو كثير مكرش على يارا، ففجأة نحطه يقعد معها في وضع كثير انه no way، حرام عليكم. انه ندمره، بدنا ندمره للولد. اسمعي احكي معها وخليها تيجي هسه. اعطيني موبايلي، اعطيني موبايلي. اذا بتقدر تيجي بكون كثير ممتاز. يارا وافقت انها تيجي، وخلال نص ساعة كانت واصلة. احمد، يارا. Hi. كيفك؟ وهون بدأنا التخطيط الشيطاني. شوف. فرجيني. اخترت اسوء صورة إلى الله. هيدا. فرجيني شي صورة من طب فرجيك صورة بالبدلة. هذا هو الهدف. Target acquired. فبكرة حنروح على coffee shop، تمام؟ على 2:00. الشباب حيكونوا جايين قبلنا، حيحطوا كاميرات مخبية، فهو ما حيكون مصور، هو الموضوع حيصير معه على اساس انه ورا الكاميرا. شوف ردة فعله الحقيقية 100%. وحيعرف بعدين انا لي علاقة، بركي كرهني forever. No، ما حيكرهك، قلت له شو ما تعمل ما حيكرهك. بصير ابعث له اغاني وائل كفوري. ويا جماعة حسابات يارا حتكون في ال description، روحوا تابعوها، وجد جد شكرا لك انك حتى تساعدينا. وضل فقط نلاقي المكان المناسب اللي ممكن نعمل فيه هذا الفخ بزغلول. حاليا احنا في اليوم الثاني، واحنا هسه في انكل اوساكا عشان بدنا نحط الكاميرات الخفية. والله مش مبين. صح؟ هلا يا كبير. هلا يا كبير، شو صحيت من النوم؟ طيب يلا شو بدنا نصور يا زلمة؟ لك يلا بالزغلول. يلا يا زلمة. قاعد بعمل نسكافيه. بس احنا رايحين على بيت ابو الزغليل. ف yes yes. حاليا عمر قاعد بجيب صبا وقاعد بجيب يارا. Okay يا اخوان، انا مهمة سرية لازم اجيب يارا وصبا. صبا شو رايك بالسيارة؟ لازم ننظف صبا. لا يعني قد ما هي نظيفة. لا تنسوا تشتركوا في قناة زغلول في ال description لانه الان راح نشل امله. ابو الزغلول نوات والله يا اخوي. البس لك الطاقية، النظارة، النظارة مرتين، النظارة. اوف ولك شو ايش هذا يا زلمة؟ ولك شخصية اوف. عشان نقدر ننصب على زغلول اقنعناه انه رايحين على عيد ميلاد واحد من المتابعين. هسه بدي اروح على عيد ميلاد فرح. فيك جنبك. في عيد ميلاد على الساعة 1 الظهر. مو هسه، هسه بدنا نحضر له بس. ماشي. زغلول تلبس الزي الرسمي تبعك؟ يلا. ايش هذا؟ شوف شوف، طلعوا طلعوا من الكيس. بيجي عليك. اوه اقسم بالله طالع فاير. شايفنا انت؟ شايفكم. كيف شايفنا؟ طالع مزة. ايوه من هون. النفس والشوف من نفس المكان. اخذ محفظتك؟ هي حطها في جيبته. الاشي اللي ما بيعرفه انه بينما هو كان يلبس الزي تبعه، احنا اخذنا ال credit card تبعته من محفظته، وحتعرفوا ليش لقدام في الحلقة. Okay guys، هلا احنا وصلنا على انكل اوساكا، حناخذ بس هيك break سريع، يعني بس حنقعد شوي نتفه قبل ما الكل يتجمع عشان ننطلق للعيد ميلاد. شو رايك في الموضوع زغلول؟ ليش هسه؟ وقع وقع. طبعا المسكين قاعد بيحكي مبسوط، بس هو مش عارف انه بعد شوي فجأة حتدخل عليه كرشته من حيث لا يحتسب. بدنا نحطه نلبسه اشي كثير بخزي وفجأة تدخلي انت عليه. سويتها حبيبتك عبرتك؟ نسيتها بالأوضة، ولك حسابها deactivated. لا جد؟ عملت عملتك block. لا والله حسابها جد deactivated. كيف عرفت؟ دخلت من أكثر من تليفون deactivated. هلا هلا محمد، أحمد، كرم، زغلول. أهلا. Cute. بحب ال cartoons وهيك. والله هون مش متعودين بكل vlog البس كرتون بس. هلا انا ويارا كنا متفقين شو ممكن هي تحكي شغلات عشان تحرج زغلول. بعد ما يتفاجئ ياكل هوا، هو يكون في وضع هذا كثير سيء. بعدين بدي اياك تساليه اسئلة محرجه. هلا صبا حكيت لي انه you have a crush on me. بدي اعرفك على زغلول. والله كان نفسي تكون فرصة احلى من هيك. لا هي قالت لي انه في شاب اسمه زغلول وهي has a crush on you هيك. هيك حكت لك بالضبط؟ ليه معرق؟ fine fine يا اخوان fine، دقيقة شوفوا. انا كنت عارف انه حيعرق زي هيك، فعشان هيك اتفقت مع الزلمة اللي بيشتغل بالمطعم انه يضل يجيب له محارم. بكفي هدول. تبادل معك. شكرا. هاد كمان fine. لا لا. وهلا اجى الوقت انه ينكب على زغلول عصير بالغلط، فجأة هو قاعد هيك، ممكن مثلا ممكن كمان نكب عليه مي شيء. بس نفس ال يكب من برا مش من جوا. امسك امسك جوا فاهم؟ خلص يا محمد، نشوف لحاله، نشوف لحاله. اسمع بتمثلي؟ بكفي هدول. معك والله انا معك. عشان نوتر زغلول اكثر خلينا يارا تساله عن مستواه الاكاديمي، يعني مثلا اساليه انت وين دارس؟ في اي جامعه؟ زلمة انتقل اكثر من 4 جامعات. لا okay، انت شو دارس بالجامعة؟ انا محاسبه. باي جامعه كنت؟ الشرق الاوسط. بس؟ لا دخلت اكثر من جامعه. اكثر من جامعه يعني؟ بحب انوع، يعني دخلت اول شيء سميه. شو درست بسميه؟ هندسة. بعد الهندسة؟ انت بعدين معك. انت وترتني على فكرة. هاد كمان fine. لا لا. فضحتني. كمان اتفقنا مع يارا لما تنسأل عن مواصفات شاب احلامها تحكي مواصفات عكس زغلول بالضبط، انه هو مثلا يكون لابس لبس سيء، بتوقع انه مستحيل اسوء من هيك. لا مفاجأة اسوء من هيك. طيب احكي لنا يارا شو مواصفات شاب احلامك؟ بحب السمر، يكون هيك شعر بني طويل، عريض. واخر اشي ضل بس الحركة القاضية، بعدين نخليه هو يدفع كمان. اكيد حيدفع، حبدفع. اسمع بدفع وبنطش جزدانه. ممكن ما نلطش جزدانه، بس نعطيه يعني نحاول نعمل فاتورة كثير كبيرة لدرجة هو ما بيقدر يدفعها. okay يا جماعة، عمار صاحب المطعم، اسمع بدي اطلب منك طلب. تفضل. ممكن تعمل لي لزغلول فاتورة وهمية احنا وقاعدين؟ طبعا. تكون هيك مبلغ ضخم. طبعا طبعا اكيد اكيد. يكون فيها كثير items. اكيد. تفهم قد ايه بدك اياها؟ 1000 2000 3 200 هيك. 200. خلص صار صار ما في اشكالية. 100 100. خلي عنك. انت لبستني الحساب طلع كمان. وين محفظتك؟ هي. انا بدفع عنك. لا والله. جد جد. وعشان هيك اخذنا كرت زغلول في بداية الفيديو. وين كرتك يا يلا يا زغلول نروح لعيد ميلاد يا زلمة، اخرتنا. هيدا كارت تأمين، هيدا كارت مستشفى. ما بحاسب فيه مرة دقيقة. هي خلص انا بدفع. ساعة. كرتي معك. اكثر اكثر. هات 200، هات 200، هات 200، هات 200. شو طالبين؟ شو طالب؟ خليت شوي بس. اكثر اكثر، وفي 50 كمان. خليني خد كارت. صار لا جد والله انا وين كرتي؟ والله شوف الصورة في شيء غلط اتوقع. خلاص زغلول بعدين تسمع زغلول تبدا تحاسبني بعدين. okay. نمشي على العيد ميلاد. العيد ميلاد، يلا يارا. يلا nice to meet you. okay هسه انا وزغلول كلاتنا حنروح على العيد ميلاد. يلا انت بتطلعني من البيت عشان تفاجئني انا ولا تفاجئ؟ لا لا الحين هسه تفاجئ فرح. لا انا كل شوي انا اللي قاعد بتفاجئ في شغلات جديدة. احكي لي في مفاجأة جاي كمان؟ لا هسه طلع في عيد ميلاد. okay. ايش؟ ويارا احنا متفقين معها. وكل المكان معبى كمان. باي بس. خلص فينا. شوف ردة فعله، بتوقع انه يعني حيكره، حيضربني، بتوقع حيضربني في لحظة. يا كذاب. استنى استنى. هي كانت cute قبل التصوير. والله العظيم والله. قلت يا زبالة لا ترمي علي عصير. هذا انا متفق مع المطعم ضلوا يعطوك محارم. استغربت الزلمة كثير كيف هو بجيب لي محارم. طلع طلع كل هذا ما اكتشف ما اكتشف. كم بتحبني من 10؟ صفر صفر. طب احكي لي احكي لي يا اخوي. شوف الصراحة انا كيفت. زبطتك ها؟ تعال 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 كمان واحدة. هاي واحدة هون. شايفها؟ لا تستعملوا like واشتركوا في قناة زغلول في ال description، فجروها يا جماعة، وصلوا. هو الفص في الكاميرا حيقتلني انا عارف. بس والله بدي انفخ. خلص خلص وضح حبيبي. اسف. يلا يلا يلا. كيف كانت ال experience؟ كنت كثير حلوة. حرام هيك كنت زغلول. تمثل. قلت قبل الفيديو انا انه حرام زغلول، ولا مرة ثانية جد حرام، لانه كثير عرق وضيق وهيك وفجأة sorry زغلول. لا لا جد انت طيوب والله. الله يسعدك. حاول اعمل كمان مقلب ثاني عادي انا. شكر خاص ل Uncle اوساكا فرع جبيهه، ما كان حيصير إشي لولاهم. قنوات الكل حتكون في ال description وانستغراماتهم، روحوا تابعوهم وشوفكم على فيديو وحوش. يلا peace. لا توجع لي راسي، خد جزرة. والله لك مش فاضي، خد جزرة.